السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم هشام DZ Sat. اولا كاين جماعة ما يعرفوش يشغلوا ال IPTV على VLC، وانا درت لهم طريقة مباشرة، غير يكليكي يخير القنوات اللي يحبها واللي اي قناة اللي يحب يتفرج فيها. نبدأ على بركة الله. اولا هاو البرنامج، هذا هو هشام beIN Free. نشتغل عن طريق برنامج ال VLC. اللي ما عندوش ال VLC يهبط البرنامج VLC Media Player، هو هذا هاوليك VLC Media Player. كما راكم تشوفوا، تشغيل بواسطة VLC Player. ننتظر قليل حتى يفتح البرنامج VLC Player. أو الآن هذه beIN Sport 1. باش نختاروا القنوات الأخرى لأنه ما تظهر لكمش، نجي نكليك على الإقوانة هذه كما راكم تشوفوا. نحب نتفرج على beIN Sport 2، عليه الضغط مرتين على الرابط كما راكم تشوفوا. هاي ال beIN Sport 2. نحبوا نختاروا رقم 3 كذلك. وفي الأخير عندنا بزاف قنوات رياضية. كما راكم تشوفوا Vista Sport 2 HD. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.